Donc, pour une transformation thermodynamique d'un système, quand un système passe d'un état d'équilibre initial à un autre état d'équilibre final, on dit qu'il a subi une transformation thermodynamique. يعني كيكون عندي واحد لو سيستيم thermodynamique في l'état initial ياك ها هي l'état initial. Donc هذا واحد لو سيستيم thermodynamique في l'état initial اللي غنسميها l'état 1. D'accord. عنده واحد le volume V1, température T1, pression P1. اش كتوقع ليه؟ كتوقع ليه une transformation thermodynamique, n'est-ce pas? Donc غتوقع ليه واحد la transformation thermodynamique, كتوقع له une donc TR يعني transformation thermodynamique. D'accord. كيدوز لك لواحد l'état final, autre état d'équilibre اللي هي l'état final اللي غنسميها l'état 2. عنده V2, T2 et P2. غنصيفط لكم واحد لا فيديو من وراء هذا اللي فيه لي تيب، فيه امثله ديال لي ترانسفورماسيون تيرموديناميك، امثله حيه يعني كنعيشوها في حياتنا اليوميه. غادي نصيفطو لكم داكوغ باش تفهموا اكثر. سي كلير. يلاه نكملوا وليدات الله يرضي عليكم. دونك في هاد ترانسفورماسيون تيرموديناميك عندي واحد لي تيب ديال لي ترانسفورماسيون تيرموديناميك، انواع، كاينين واحد الانواع اللي هما ترانسفورماسيون ريفرسيبل، ايريفرسيبل، كازي ستاتيك. مفهوم؟ دونك عندي واحد الانواع ديال لي ترانسفورماسيون thermodynamique. غادي نبداو ترانسفورماسيون ريفير او بيان ايريفرسيبل. دونك غادي نبداو بواحد ترانسفورماسيون، انتوما غندير غير تي ار ولا شنو نكتبها ترانسفورماسيون، من بعد غادي نولي نكتبها مختصره irréversible. Alors, faites la transformation irréversible كندوز من l'état initial directement l'état final. يعني ما كيكونوش عندي واحد لي زيتا ديكيليبر انترميديير ما بين l'état initial و l'état final. داكوغ. دونك غادي نعطيكم واحد لا ديفينيسيون لانه ديكا كيطلبوا لكم لي ديفينيسيون في لي كيسيون دو كور. غنعطيكم دي ديفينيسيون سامبل مفاهمين. دونك غادي نقولوا باللي سوا une transformation irréversible. هانتوما irréver غندير اي ار ou E accent. D'accord? Voilà, soit une transformation, بلا ما نكتبو irréversible, غادي نقول qui fait passer d'un état d'équilibre initial à un autre état d'équilibre final بلا ما نكون كنعرف لي زيتا انترميديير. داكوغ واش مفاهمين؟ يعني غادي نقول غنترجم هادشي اللي قلت، يعني بلا ما نعرف لي زيتا انترميديير ما بين ليطا انيسيال و ليطا فينال غادي نقولوا باللي شي كلمه زوينه غادي نقولوا باللي si on ne connaît pas les états intermédiaires entre l'état 1 et l'état 2, يعني l'état initial et l'état final, l'état 1 et l'état 2. C'est-à-dire من l'état initial, من l'état
initial 1 directement كنمشيو l'état final اللي هي 2. ما كيكونوش عندي دي زيتا ديكيليبر انترميديير، يعني الا كانت ليطا انيسيال هي هادي وليطا فينال هي هادي، من ليطا انيسيال هوب كنمشيو ليطا فينال بلا ما نعرفو لي زيتا ديكيليبر انترميديير اللي كيكونوا هنايا. سي كلير، يعني من ليطا انيسيال باق ليطا فينال. داكوغ، راه في هذاك الفيديو اللي قلت لكم فيه امثله حيه غادي نوريكم الفرق كيفاش. بعض المرات ما كيقولش لك ترانسفورماسيون ايريفرسيبل، كيقول لك ترانسفورماسيون رابيد. قال عليها رابيد هي ايريفرسيبل اولا بروتال. انا غنكتبها لك هنا. دونك يا اما يقول لك ترانسفورماسيون ايريفرسيبل، ها انت ترانسفورماسيون اي ريفرسيبل راه هي transformation rapide اللي هي transformation brutale. عقل عليها. داكوغ، نمشيو دابا للكا دون نوتر ترانسفورماسيون اللي هي ترانسفورماسيون كازي ستاتيك. دوزيامون نهضروا على ترانسفورماسيون كازي ستاتيك. الوغ بالنسبه للترانسفورماسيون كازي ستاتيك كنكون كنعرف واحد لي زيتا ديكيليبر مي ماشي بزاف، كنعرف غير شويه. داكوغ، يعني كيكون واحد لي زيتا ديكيليبر قراب ما بين ليطا انيسيال وليطا فينال. مفهوم؟ دونك في هاد لوكا غادي نقول سي لا transformation entre A et B est formée, ou bien entre 1 et 2, entre 1 et 2 est formée d'une suite d'états d'équilibre proche d'équilibre proches les uns des autres. D'accord? C'est-à-dire باش نمشي من l'état initial l'état final، donc عندي l'état 1 هي هادي ياك، وهذه هي l'état final اللي هي l'état 2. دونك باش نمشي من هنا كيكونوا دي زيتا ديكيليبر انترميديير. دونك كتكون واحد ليطا ديكيليبر هنا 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 هنا، يعني كنمشي لا ترانسفورماسيون من هنا لهنا، بوي من هنا لهنا، بوي من هنا لهنا، بوي من هنا لهنا، بوي من هنا لهنا. داكوغ، سي سا لا ترانسفورماسيون كازي ستاتيك، يعني كيكونوا واحد لي زيتا ديكيليبر قراب هنايا. دونك هادي سي ليطا انيسيال، هذا وهذا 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 سي ليطا لي زيتا ديكيليبر انترميديير، وهذه سي ليطا فينال. نمشيو لواحد ترانسفورماسيون اخرى اللي هي ترانسفورماسيون ريفرسيبل. دونك تروازيامون غادي نهضروا على اون ترانسفورماسيون ريفرسيبل. بالنسبه للترانسفورماسيون ريفرسيبل الشباب كيكونوا عندي بزاف ديال لي زيتا انترميديير، يعني كاينين بزاف فريمون بزاف ديال لي زيتا انترميديير اونتر ليطا انيسيال اي ليطا فينال. دونك غادي نقولوا بلي سي مانتونون
les états intermédiaires entre 1 et 2 sont infiniment, يعني بزاف, d'accord, sont infiniment proches, يعني قراب لبعضياتهم بزاف, donc si maintenant les états intermédiaires entre 1 et 2 sont infiniment proches, et si par une évolution inverse, يعني كنقدروا نرجعوا, انا نشرحها لكم, des variables d'état, on revient à l'état 1 et en repassant, يعني كنرجعوا من نفس les états intermédiaires, repassant exactement par les mêmes êtres. Donc هاد transformation ما كايناش في la nature, n'existe pas. نشرح لكم هادشي. دابا تخيلوا معايا عندي ليطا انيسيال هي هادي, اللي هي ليطا 1, ها هي, وعندي ليطا فينال هي هادي اللي هي ليطا 2. فريمون كيكونوا عندي دي زيتا ديكيليبر قراب لبعضياتهم, يعني باش نمشي من ليطا 1 ليطا 2 كندير ليطا طن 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 طن, فوالا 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 فوالا. وحتى في الروتور هنا كنقدر من ليطا 2 نرجع ليطا 1, يعني غنرجع في لي ميم ايطا ديكيليبر انترميديير. الا بغيت انفيرسي لا ترانسفورماسيون كنرجع من لي ميم زيتا ديكيليبر انترميديير, من هنا لهنا, عاد من هنا لهنا, عاد من هنا لهنا, من هنا لهنا, وغادا. سي كلير. فوالا لو كا ديال واحد لا ترانسفورماسيون réversible. Donc d'abord غادي ندوزو l'autre type ديال لي ترانسفورماسيون اللي هما لي ترانسفورماسيون isobare, isochore, isotherme et adiabatique. Donc غادي نديرو quatrièmement autre transformation. يلا دونك غادي ندوزو لواحد لي زوتر ترانسفورماسيون. بالنسبه لهاد لي زوتر ترانسفورماسيون غادي نبداو بترانسفورماسيون ايزوتيرم, تي ار ايزوتيرم. دونك بالنسبه للترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني كندوز من واحد ليطا لواحد ليطا ا تمبيراتور كونستانت. غادي نكتب لك باللي elle se fait à température constante. داكوغ, يعني عندي واحد ليطا انيسيال الشباب, ها هي. دونك عندي واحد ليطا واحد, ياك هاد ليطا واحد شنو فيها؟ فيها تي واحد, فيها بي واحد, فيها في واحد كيساوي شي حاجه. دونك كنمشي لواحد ليطا دو, ليطا دو فيها تي ان اللي هي تي دو, لان لا تمبيراتور كتبقى كونستانت نو فاري با.
كتبقى نفسها، كتبقى ثابته. مفهوم؟ وفيها بي دو و في دو. تخيلوا معايا، هذا سي ان غاز بارفي. يعني هنا عندي واحد ترانسفورماسيون كيفاش دايره، ترانسفورماسيون ايزوتيرم كتوقع لواحد الغاز بارفي. يعني عندي غاز بارفي كيمشي لك من ليطا انيسيال ليطا فينال، بحيث درجه الحراره ديالو كتبقى ثابته. لا غولاسيون دي غاز بارفي هنا شنو كتقول لك؟ كتقول لك باللي بي 1 في 1 ايكال نو ار تي 1 ياك. وهنا كتقول لك باللي بي 2 في 2 ايكال نو ار تي 2 اللي هي تي 1. جبد لي عافاك من هنايا تي 1. دونك من هنا تي 1 غنلقاوها هي شحال؟ غتكون هي بي 1 في 1 سور نو ار. وجبد لي من هنايا تي 1 الله يرضي عليك، غتكون هي بي 2 في 2 سور نو ار. هادي هي هادي ياك، هي هادي نلاقاو بيناتهم بجوج. اش غنلقاو الشباب؟ غنلقاو باللي بي 1 في 1 سور نو ار كتساوي بي 2 في 2 سور نو ار. غنختازل نو ار مع نو ار، اش غتبقى عندك؟ غتبقى عندك باللي بي 1 في 1 كتساوي بي 2 في 2. عقل عليها. من هنا حاول تجبد ليا بي 1 وحاول تجبد ليا في 1 وحاول تجبد بي 2 وحاول تجبد في 2. فوالا هاد لا غولاسيون خاصك تعرفها في الكا ديال فاش كتكون عندك اون ترانسفورماسيون ايزوتير. داكوغ. نمشيو دابا لواحد ترانسفورماسيون اخرى اللي هي ترانسفورماسيون ايزوكور اولا ايزوبار اللي بغيتو. يلا نمشيو دابا لوتر تيب اللي غنهضروا عليه، اللي هي غادي نهضروا على ترانسفورماسيون TR. سي ترانسفورماسيون ايزوبار. الباغ يونيتي ديال البريسيون هاكاك، ديال البريسيون وعقل عليها. هنا البريسيون اللي كيبقى كونستانت، لا بريسيون اللي كتبقى كونستانت. دونك غادي نقولوا elle se fait à pression constante. D'accord? Elle se fait à pression كيفاش دايره؟ à pression constante. يعني عندي واحد ليطا انيسيال ها هي اللي هي ليطا 1. دونك فيها بي 1 تي 1 اف 1. كنمشي لان نوت خيطه اللي هي ليطا 2. داكوغ. هنا قلنا ترانسفورماسيون كيفاش دايره؟ ايزوبار دير واحد الغاز بارفي جي بي، يعني غاز بارفي. دونك في ليطا 2 اللي هي ليطا فينال غتكون بي 1 هي بي 2 في 2 و تي 2 نيسبا. دونك هنا الا درنا لا غولاسيون دي غاز بارفي شنو غنلقاو؟ غنلقاو باللي بي 1 في 1 ايكال نو ار تي 1. وهنا اش غنلقاو؟ بي 2 اللي هي بي 1 دونك بي 1 في 1 ايكال نو ار، حيتاش نفس الضغط نفس الضغط صافي نو ار تي 2. جبد لي عافاك من هنايا بي 1 ايكال نو ار تي 1 سور في 1 ومن هنايا بي 2 اللي هي نو ار تي 2 سور في 2 اللي هي بي 1. لاقيت جوج شنو غنلقاو؟ هادي هي هادي. دونك غنلقاو باللي نو ار تي 1 سور في 1 ايكالا نو ار تي 2 سور في 2. مشات هادي مع هادي، دونك اش غيبقى عندك؟ تي 1 سور في 1 ايكال تي 2 سور في 2. مهمين هادو بزاف، انت غتشوفهم غنحتاجوهم في لي زيكزارسيس. عقل عليهم ولدي الله يرضي عليك، عقل عليهم الله يرضي عليك، عقل عليهم مزيان، عقل عليهم بنتي الله يرضي عليك. الوغ غادي نمشيو دابا لترانسفورماسيون ايزوكور. اوتر تيب ديال لي ترانسفورماسيون اللي هي ترانسفورماسيون ايزوكور ياك. دونك ايزوكور لو فوليوم في هاد الحاله اللي كيبقى كونستون. داكوغ. غادي نقولوا باللي il se fait à volume constant. داكوغ.
elle se fait à volume constant. يعني V كتساوي واحد V كيساوي واحد الكونستون. c'est-à-dire إلا مشينا من l'état 1 l'état 2 donc من l'état 1 في l'état 1 عندي V1 P1 T1 ياك مشينا une transformation V كيبقى فيها تابيش دير واحد الغاز بارفي مشينا لl'état 2 ياك دونك في l'état 2 شنو عندنا V1 اللي هي H اللي هي V2 ياك وعندنا P2 و T2 دونك لا غولاسيون دي غاز بارفي هنا شنو غادا تعطينا غتعطينا باللي P1 V1 ايكال نو R T1 وهنايا غتعطيك باللي P2 V1 اللي هي V2 اللي هي V1 ايكال نو R T2 داكوغ دونك نجبدو من هنايا V1 هي نو R T1 sur P1 ومن هنايا V1 اللي هي نو R T2 sur P2 هادو كيتساواو نلاقاو بيناتهم شنو غنلقاو بلي نو R T1 sur P1 égale nu R T2 sur P2 إوا مشات هادي مع هادي اش غيبقى عندك T1 sur P1 égale T2 sur P2 فوالا علاقة أخرى. هاد لي غولاسيون خاصك تعقل عليهم أولدي الله يرضي عليك. دونك نمشيو لآخر تيب ديال لي ترانسفورماسيون ماشي آخر تيب كاين دي زوطخ تيب مي غادي نديرو غير هذا اللي هو ترانسفورماسيون أدياباتيك. داكوغ دونك بالنسبة لأون ترانسفورماسيون أدياباتيك فوالا غادي ندوزو دابا بور اون ترانسفورماسيون أدياباتيك. بالنسبة للترانسفورماسيون أدياباتيك كتكون في لي سيستيم ايزولي لا شالور اللي كتيشونجي لو ميليو اكستيريور كتكون نول. داكوغ دونك هاد لا ترانسفورماسيون elle s'effectuait sans échange de chaleur avec le milieu extérieur. Elle s'effectuait sans échange de la chaleur, d'accord, de chaleur avec le milieu extérieur. C'est-à-dire que échange هاد كو في الشابيتر الثالثة غادي نهضروا عليها مزيان كتساوي زيرو. دونك هنا كنكونوا في واحد ليطا انيسيال كنمشيو من ليطا انيسيال ليطا فينال بلا ما يكون عندي ايشانج ديال لا شالور. دونك من ليطا 1 اللي فيها تي 1 في 1 بي 1 كنمشيو بأون ترانسفورماسيون ادياباتيك vers l'état 2 اللي فيها T2 V2 P2 Q échange كتساوي زيرو. داكوغ كيكون عندي سون ايشانج ديال لا شالور بحال مثلا في التيرموستا كنديرو فيها الماكله سخونه فمنين كتسد ملي كتقيس لي باغون كتلقاهم سخان. بالنسبه لك كانت شي تيرموستا بارفيت او بيان بارفي الا قستيها ما كتلقاش لي باغو ديالها سخان ولكن لداخل راه كاينه السخونيه. سيتادير هذيك لا شالور اللي لداخل ما خرجاتش على برا لان كاينه واحد لاكوش ايزولونت هي اللي ما خلاتهاش تخرج. هذاك لو سيستيم كنسميوه سيستيم ايزولي او لو سيستيم كالوريفوجي. صافي الوليدات تعقلوا عليها سيستيم ايزولي او لو سيستيم كالوريفوجي. بالنسبه عاوتاني هنا الترانسفورماسيون ترانسفورماسيون ريفرسيبل كنسميوه حتى ترانسفورماسيون رابيد.